مرحبا. هل تعلم أن الأشياء التي حولك والتي تستعملها تملك مشاعر حب وكره وحزن أيضا؟ وهل تعلم أن هذه الأشياء ترسل لنا ذبذبات حب إن كنا نحبها ونمدحها، وترسل لنا ذبذبات كره إن كنا نعاملها معاملة سيئة؟ وإن كانت تحبك ثم هجرتها أو غبت عنها مدة طويلة فإنها تحزن وربما تموت. سمعت كثيرا عن تردد 528 الذي يعالج DNA أو الحمض النووي أو خلايا الشفرة الوراثية. سمعت أن هذه الترددات تعالج الخلايا التالفة في جسم الإنسان والتي تسبب الأمراض. وحتى أتأكد من صحة هذا الكلام الذي سمعته، وبعدما قرأت في الكثير من المواقع والفيديوهات عن فوائد تردد الشفاء 528، قررت أن أقوم بتجربة. وقبل هذه التجربة قمت بتنزيل هذا التردد من هاتفي من متجر بلاي أو سوق بلاي، ثم ذهبت إلى موزع موسيقي يملك جهاز لقياس ترددات آلات العزف التي يعمل بها. وبالفعل قمت بعرض هذا التردد على هذا الجهاز، فكان بالفعل قياس الجهاز كان يشير إلى 528. فتأكدت أن هذه النغمة أو هذا التردد هي فعلا 528 التي كنا نسمع بها أو أنا كنت أسمع بها. وبقي الآن أن نقوم بتجربة للتأكد أن هذه النغمة أو هذا التردد فعلا مفيد أو غير مفيد. قمت بإحضار زرعتين ورد، كل واحدة في إناء منفصل، ووضعتهما في مكان معرض للشمس دائما طوال النهار، وتركت بينهما مسافة 20 متر بالضبط وليس تقريبا بالضبط. وقمت ببث هذا التردد من هاتفي النقال على الزرعة الأولى، وقد قمت بوضع علامة عليها حتى لا أنسى، أي أنني وضعت هاتفي بجانب هذه الزرعة كل يوم نصف ساعة صباح ونصف ساعة مساء. وبعد مضي 10 أيام لاحظت شيئا غريبا. لاحظت أن الزرعة الأولى التي سمعت هذا التردد قد نمت أكثر من الثانية وازدادت اخضرارا، حتى الوردة كانت أجمل وأكبر ومتفتحة أكثر. وعندما وضعتهما بجانب بعضهما تبين أن الزرعة الأولى قد كانت بصحة أفضل من الأخرى، رغم أنني كنت أعتني بهما نفس الاعتناء من ناحية سقي الماء أو تعرضهما للشمس وإلى آخره. وتأكدت أن تردد 528 قد أفاد الزرعة أو أنه مفيد للزراعة بشكل عام. فمن هنا أدركت أن هذا التردد فعلا مفيد للصحة. كما لاحظت أن النبات يتأثر بما حوله من الترددات، سواء كانت إيجابية أم سلبية، إيجابية أو سلبية. وقمت بتجربة أخرى. أنا شخص محب للزراعة، فالزراعة تعطيني الطاقة الإيجابية طوال الوقت. طالما أنت جالس عند الزراعة والمزروعات فإنك ستستفيد منها الطاقة الإيجابية، وبالأخص أو بالذات إذا كنت تحبها وتمدحها. وقمت بالابتعاد عن حقل الزهور الموجود في حديقة منزلي لمدة شهر بداعي السفر. ولما عدت تفاجأت بالذي رأيته. شاهدت أن حقل الزهور هذا قد ذبل، رغم أن هناك من يرعاه ويسقيه ويعتني به إلى آخره. وأدركت
أن هذه الزهور والورود قد افتقدتني فحزنت فذبلت. وقد قمت بإجراء هذه التجربة مرات عدة فكانت نفس النتيجة. أنا أمدح سيارتي كلما ركبتها وأحدثها وأشعرها بحبي لها، وأنا أشعر بحبها لي مثل حقل الزهور تماما. فليجرب أحدكم أن يشتم سيارته أو أن يقول لها غدا سوف أبيعك، أنت سيارة سيئة، وأشعرها بعدم حبك لهذه السيارة، وسوف ترى النتيجة خلال أيام معدودة. سوف ترى بنفسك ماذا ستفعل لك سيارتك الذي أسأت إليها وأشعرتها أنك لا تحبها. علاقة الإنسان مع الأشياء علاقة وطيدة، أي قريبة جدا، سواء بالحب أو الكره، حسب المعاملة. عندك طاولة في منزلك أو كرسي أو أي قطعة أثاث، تكلمها بأسلوب سيء ودعها تشعر أنك لا تحبها. أنت كرسي سيء، أنت كرسي قديم، أنا لا أحبك، أنا أريد أن أتخلص منك، وهكذا لمدة أسبوع مثلا، ثم انتظر النتيجة من هذا الكرسي أو الطاولة في خلال شهر. لن أقول لك ماذا سيحدث، لكنك سترى النتيجة بنفسك. هل لاحظت عندما تترك وترحل من منزل كنت تحبه وتسكن فيه إلى منزل آخر، هل شعرت أن جدران هذا المنزل وأبوابه وشبابيكه حزينة؟ هل شعرت أن هذا المنزل الذي تركته ينظر إليك وأنت تنقل أثاث منزلك وفي حالة رحيل؟ هل شعرت أن هذا المنزل يقول لك لا ترحل؟ لابد أن تشعر، لأن هذا المنزل يرسل لك مشاعره عبر ذبذبات الحزن إلى عقلك الباطن، والذي سيقوم بتحليلها لتفهمها وتشعر بها. كل شيء حولك حتى لو كان جمادا فهو يشعر بك ويفهم ترددات عقلك تجاهه ويشعر بمشاعرك. المشاعر تنطلق عن طريق ذبذبات تحمل معنى، والأشياء حولك تلتقط هذه المشاعر وتعلم تماما، ليس تقريبا، تعلم تماما أنك تحبها أو لا تحبها أو تكرهها أو أنك تهملها، وهي بالتالي ترسل لك ذبذبات الحزن أو الكره حسب مشاعرك تجاهها. حتى الحيوان يلتقط ترددات عقلك ومشاعرك ويعلم هل أنت تحبه أم تكرهه أم أنت خائف منه، هو يعلم ذلك تماما. نعود للتردد 528. هذا التردد مفيد جدا لصحة الإنسان. هذا التردد يصلح تلف الDNA في جسدك، فبالتالي يشفى الإنسان من الأمراض. تأكد تماما إن رأيت رجلا أو شخصا مريضا فاعلم أن الDNA عنده تالف. بعض خلايا الDNA أو الحمض النووي تالفة، لكن لا يمكن إصلاح هذا التلف إلا بتردد 528. اسمعوا هذا التردد مرتين في اليوم، صباحا ومساء، في كل مرة نصف ساعة. ستجدوا هذا التردد موجود في اليوتيوب بكثرة. 528. من كان يعاني من أي مرض فليسمعه لمدة 6 أشهر، صباح نصف ساعة والمساء نصف ساعة، ولا تترك أي يوم. استمر 6 أشهر ثم تتوقف، وسوف تتحسن شيئا فشيئا. أنا لا أقول أنك ستتحسن فورا، تتحسن شيئا فشيئا، وبعد 6 أشهر ترتاح لمدة شهر ثم تعود مرة أخرى إن كنت ما تزال مريضا.
6 أشهر أخرى، وهكذا. تردد 528 موجود في الطبيعة، حتى في الشمس. الشمس ترسل لنا هذا التردد في الصباح الباكر، ولكننا لا نعلم. يعني مع الاستمرار سوف تبدأ الصحة بالتحسن والتعافي إلى أن ينتهي هذا المرض. نصيحة لإخواني المشاهدين، أنا سأوضح لك علاقتك مع الماء. قبل أن تشرب الماء امدحه، قل له شكرا أيها الماء إنك تروي عطشي، أنا أحبك وأنت تحبني. ثم سم بالله واشرب، ولاحظ كيف ستتحسن صحتك شيئا فشيئا. إن كنت تعاني من أي مرض لا سمح الله، أخي المشاهد، امدح كل شيء حولك، أحب كل شيء حولك، وسوف ترى كيف أن حياتك ستتحسن إلى الأفضل. كل شيء له عقل، يحس ويشعر ويحب ويكره ويحزن. لا تعتقد أن الإنسان فقط له عقل، كل شيء في هذا الكون له عقل، ويفكر ويفهم ويرسل ذبذبات المشاعر ويستقبل ذبذبات المشاعر، ويعلم بماذا تفكر عن طريق الذبذبات الصادرة من العقل أو من الدماغ. هل تعلم أن خلايا جسدك تتراسل فيما بينها بالذبذبات التي تحمل مشاعر، وتتفاهم فيما بينها، وتحمل هذه المشاعر، هذه الذبذبات، مشاعر الحب ومشاعر الصحة ومشاعر المرض. لذلك حافظ على طاقاتك الإيجابية، وابتعد عن الطاقات السلبية ومن يحملها. لقد تكلمت أنا في قناتي لمن يريد أن يتبحر في موضوع الطاقات، تكلمت في عدة فيديوهات سابقة، تكلمت عن الطاقات الإيجابية وفوائدها، والطاقات السلبية وأضرارها. أخي المشاهد، معاملتك السيئة لكل شيء حولك، وإهمال هذه القطعة الموجودة حولك، وأنت المستفيد منها، وأنت المستفيد الأول منها، سواء في السيارة، في الدوام، في المكتب، في البيت، في المنزل. كل شيء حولك يتفاهم معك، يتراسل معك، ويفهم ماذا تفكر، ويشعر بمشاعرك، إن كانت حب أو كره أو إلى آخره. عدم اهتمامك في هذه القطع، عدم اهتمامك بكل شيء حولك مهما كان، سوف يجلب لك المرض والفقر، وتعيش في حياة كئيبة. يتساءل الإنسان: لماذا أنا فقير؟ لماذا أنا مريض؟ لماذا أنا كذا وكذا وكذا؟ هو لا يعلم أن كل شيء حوله يرسل له ذبذبات الكره، وهو لا يعلم. يتلقى العقل هذه الذبذبات ثم يرسلها إلى الأعصاب فيشعر بها الإنسان، وطالما شعر بها الإنسان فأنه سوف يتلقى أو يلتقط من الكون ومما حوله طاقات نفس هذا الشعور، طاقات المرض، طاقات الفقر، طاقات الحزن، إلى آخره. معظم فيديوهاتي كنت أتكلم عن الطاقات، وأقول: استبشر بالحياة، يعني دع عندك أمل، تأمل بيوم جديد، كن سعيدا، كن بشوشا مع كل شيء، الإنسان، حيوان، جماد، زراعة، أيا كان. كن رحوما، بشوشا، طيبا، متفائلا مع كل الموجودات حولك، وسوف ترى أن حياتك ستتحسن وتصبح حياة جميلة تخلو من الأمراض والفقر والكآبة والأمور المحزنة هذه. أحب كل شيء حولك، وعامل كل شيء حولك بحب، وسوف ترى النتائج، وسوف ترى كم ستصبح سعيدا. والآن سنشاهد مقطع من تجربة قامت بها عالمة يابانية لتثبت لنا أن النباتات تفهمنا وتشعر بنا وتتكلم معنا أيضا. وقد أخذت هذا المقطع من قناة صديقي قندال العظيم، طبعا هذا اسم القناة،
هذا اسم قناته لمن يحب أن يشاهده ويتابعه. أخذت هذا المقطع فلنشاهد. هلا هون باللقطة الأولى بتشوفوا عالمة يابانية عملت جهاز، وهذه الأبحاث كتير قديمة. هذا الحلو في الموضوع. فتخيلوا إيش بنقدر نعمل إحنا هلا بالتكنولوجيا اللي صارت موجودة عندنا. فاللقطات اللي موجودة قدامكم كلياتها تصورت بين الستينات والثمانينات. فالعالمة اليابانية اللي قدامكم قدرت تعمل جهاز من خلاله بتقدر تحكي مع النباتات. فهون رح تشوفوا كيف هي بتحكي مع النبتة وبتتودد لإلها بصوتها، وكيف النبتة الرد تاعها بتترجم من خلال الجهاز اللي عملته العالمة لصوت برضه. تخيلوا قديش رهيب هذا الحكي. شاهدوا معي كيف تقوم هذه العالمة اليابانية بالتكلم عن النبات. اسمعوا، هل سمعتم صوت النبات؟ إذن قامت هذه العالمة اليابانية بتسجيل ذبذبات أو الذبذبات الصادرة من نبات الصبار، لتسجلها على جهاز مبرمج بحيث أنه يترجم هذه الذبذبات إلى كلمات. ففهمتها هذه اليابانية وابتسمت وفرحت. الجهاز يترجم هذه الذبذبات إلى كلمات، إلى حروف ثم كلمات مفهومة طبعا. إذن كل شيء حولنا مع النبات أيضا يتكلم ويسمع ويفهم ويشعر ويحب ويكره كالإنسان تماما، ما عدا أنه مقيد بحركة معينة. نحن عندنا أيدي وأرجل وإلى آخره، نستطيع أن نمشي ونقود سيارة وإلى آخره ونتحرك. حركاتنا كثيرة، أجسامنا تساعدنا بالتحرك في شتى المجالات. أما الجماد مثلا هو يفهم ويسمع ويلتقط الذبذبات ويشعر، لكنه لا يتحرك، تكوينه لا يسمح له. النبات كذلك يتحرك بصورة خفيفة جدا، يتحرك مع الهواء إلى آخره، يميل هنا ويميل هناك وهكذا. لكن الكائنات التي تعيش حولنا أو موجودة حولنا هي كائنات حية وليست ميتة، وعندها عقل مثلنا تماما. ومن يقول أن الإنسان له عقل فقط هذا خطأ. كل شيء حولنا عنده عقل. هذه النبتة تكلمت باللغة اليابانية لم نفهمها طبعا، والفيديو ليس مترجم، لكنها تكلمت وفهمتها اليابانية، العالم اليابانية، وابتسمت وضحكت. فأحببت بس أن أعرض عليكم هذا المشهد المأخوذ من قناة صديقي قندال العظيم، حتى تصدقوا أن ما حولنا له عقل مثلنا تماما. والسلام عليكم ورحمة الله.